يريدونك ملاكا وهم شياطين. الناس يريدونك كاملا وهم في قمة التناقض والازدواجية. الناس يربطون أفعالك بأحكام مسبقة لأنهم لا يتحملونك في وضع أحسن. فخبث الأنا عندهم لا يقبلك ناجحا. الأنا عندهم يراك فاشلا ولو كنت نابغة. الأنا عندهم يعمي الفؤاد والبصيرة فيرون جمالك قبحا وكل شيء جميل فيك مذمة. فخبث الأنا عندهم يتغلب على فكرة التسامح والإنسانية. لا تندم على تجربة علمتك درسا ولا تخجل من الفشل. تعثر وقم من جديد. لا تهتم لمن يراقب سيرورتك على الأرض متعقبا أخطائك. لا تجمد خطواتك خوفا من كلام الغير. سينقضي شبابك فجأة وستكتشف أن عمرك مضى في إرضاء بشر لا يستحقون ثانية من عمرك. عش حياتك، عش حياتك لنفسك فقط وكن صادقا وصاحب ضمير. نحن للأسف شعوب أفسدت صفاء جمالها الأقنعة، شيدت لنفسها سجون البؤس بأعراف القيل والقال. نحن شعوب تخشى الفرح بسبب الخوف من أعين الناس. نحن شعوب تخجل من الحب بسبب كلام الناس. نحن شعوب لا تضحك عاليا مهابة ألسنة الناس. نحن شعوب تموت في صمت من القهر ولا تبكي تفاديا لنكاية الناس. نحن شعوب لا تتصرف بعفوية بسبب أعراف بالية أرغمتنا على العيش بقناعين، قناع في الخلوة وقناع مخصص للناس. نحن مجتمع بينه وبين الله يصنع العجائب، وأمام الناس ملاك يتصنع الفضيلة. نحن للأسف أمة تخلى عنها المرشدون، فتاهت بين غيابات الأعراف وساحات العولمة، وصرنا نتمرجح بنصف هوية بين هذا وذاك، وأصبنا بأمراض الانفصام والنفاق والازدواجية. إخوتي أحبتي أعزتي، لا تكونوا شموعا تحترق من أجل الآخرين. كونوا شموسا تشع في سماء المحبين وتتلف أنظار الكائدين. عش لنفسك، ثق بنفسك، حرر نفسك من أغلال الآخر. لا تقهر نفسك في إظهار المثالية والكمال. لا تتصنع الفضيلة من أجل الناس، فقط كن أنت. كن فقط آدميا عفويا متصالحا مع نفسك وضميرك، وقل للآخر أنا بشر خطاء وأفتخر بأخطائي ومنها أتعلم. طز في لسانك وانشغل بحالك. أحبتي في الإنسانية، إن قواعد النجاح كثيرة جدا، لكن أهم قاعدة للفشل هي إرضاء الناس. فالناس عيونها في جماجمها مصوبة عليك وليس على نفسها. فكن مرآة نفسك بلا قناع وانشغل في حب ذاتك، سيحبك العالم. كانت معكم فكرة وعبرة مع لبنى قيسي من ألمانيا. تحياتي وقبلاتي، السلام عليكم.